السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا جماعة الأخبار عاملين إيه؟ أتمنى كل شيء يكون جميل. النهاردة يمكن طلع لكم في الفيديو ده عشان أكلمكم عن الكورس الجديد، كورس ال 3GS. كورس ال 3GS يمكن كلمتكم عنه أكتر من مرة قبل كده، وعملت عليه بعض الفيديوهات، وبعضها كان متعلق بمقدمة عن ال 3GS وأهميته. يمكن هتلاقوا إنه في مثلا في فيديو كنت عامله كل ما تريد معرفته عن مواقع الإنترنت ثلاثية الأبعاد، وعملت بعد كده فيديو تاني تعليم الويب سايت ثلاثي الأبعاد باستخدام ال 3GS، وهكذا. الحقيقة النهاردة جاي أقول لكم إنه الليفل الأول من الكورس خلاص كده بقى جاهز. اللي يحب إن هو يوصل للكورس ده هيلاقيه هو من الكورسات الحقيقة المدفوعة. ممكن يدخل على باي مي كافي، وهيلاقي إنه موجود لينك للكورس هنا، مع طبعا كورس كورونا ريندر للي يحب إن هو يشتريه يعني. كورس 3GS الحقيقة زي ما احنا شايفين هو بينفعني في ايه؟ بينفعني في حاجة زي اللي قدامي ديت. فاكرين لما جينا قلنا ال 3GS من ضمن الحاجات اللي بتخليني اعمل انترنت ثلاثي الابعاد او ويب سايت ثلاثي الابعاد، عشان في الاخر اما انا بعمل تصميم لويب سايت، او بعمل برزنتيشن، او بقدم برودكت فيجواليزيشن زي اللي قدامنا على الشاشة دلوقتي، او اني بعمل جيم. يعني دي يمكن اشهر المجالات او التطبيقات لل 3GS، واحنا هنعدي عليها كلها ان شاء الله وزن الكورسات بتاعتنا. مش هقدر الحين ان اجمعها كلها في كورس واحد، التفاصيل كتير جدا ومجالات الاستخدام كمان كتير. بس اللي اقدر اوعدكم بيه حاليا ان الكورس الاولاني خلاص كده خلصان. هنتعلم فيه البرودكت فيجواليزيشن بشكل عام، ازاي يبقى في عندي برودكت زي كده، ازاي افتح السينما 4D واشتغل على البرودكت ده واطلعه في الاخر عشان اخده على ال 3GS واعمل فيه الكلام ده. مش بس كده، ده انا ممكن مثلا على سبيل المثال اعمل فيه شويه حاجات زي كده، وبالتالي بقى البرودكت بتاعي قدامي بالالوان بتاعته، واقدر ان انا اختار الالوان المختلفه. مثلا الرباط الشوز ده انا ممكن اجي اقول والله لا انا عايزه بلون اسود وليكن، وهكذا. بقى ممكن اعمل اي تغييرات انا عايزها within البرودكت. النعل بتاعه ممكن اغيره، الكابس، حتى الدواير دي اللي موجوده هنا بتاعه الرباط انا ممكن العب في الالوان بتاعتها. غيرت الكابس واغير لون الحذاء من تحت، خليه في اللون السماوي كده، وهكذا. يعني الموضوع بسيط جدا وظريف كمان جدا جدا جدا. البرودكت فيجواليزيشن عشان اقدر اشتغل عليها صح، او اعمل بشكل عام بقى اي تطبيق على ال 3GS، هحتاج ان اخد البيزكس الاول. فعشان كده الكورس بادئ معاك من الصفر. الكورس الحقيقه محتاج ان يكون في عندي حد ادنى للمعرفه في ال HTML وفي الكاسكيد ستايل شيت وفي الرياكت. عشان كده هتلاقي في فيديوهات تانية انا منزلها، مقدمة كافية وافية تخليك انك ممكن تفهم يعني ايه HTML، وفي فيديو تاني عن كاسكيد ستايل شيت واستخدامه، وفي حاجة كمان عن الرياكت. وبالتالي عشان ابقى ضامن وحضرتك تبقى ضامن انك هتستفيد من الكورس الخاص بال 3GS بشكل كبير، فانا كمان حاطط لك الفيديوهات دي تحسبا للي ما عندوش باك جراوند كويسة في الثلاثة اللي احنا قلناهم، ال HTML وكاسكيد ستايل شيت والرياكت. الكورس هيمشي معانا خطوة بخطوة من الصفر. يعني من أول ما هنيجي نقول كل حاجة عايز تعرفها عن مواقع الإنترنت ثلاثية الأبعاد، وإن كان ده كان فيديو فري أنا الحقيقة نزلته قبل كده. فمن أول ما جينا اتكلمنا عن البوينت ديت، هندخل بعد كده إن احنا نعرف إزاي نعمل الانستليشن والسيت اب الخاص بال 3GS، وده برضو كان فيديو أنا نزلته قبل كده. هنكمل بعد كده ندخل في الجزئية الخاصة بالتعامل مع الأشكال المختلفة في برنامج 3GS، اللي هي زي كان في السينما 4D كده المش بقى، ايه هي الأوبجكتس بتاعتنا وأنواعها، وإيه هي الاتريبيوتس بتاعتها أو البروبرتيز الخاصة بيها. عشان بعد كده ندخل في درس تاني بيعلمنا إزاي ممكن نعمل الأنيميشن، وإزاي نعمل عملية تحريك الأشكال جوه ال 3GS بالطرق المختلفة. كمان هنخش بعد كده في جزئية الماتيريال، وانا عارف ان دي من الحاجات المحبذه لينا كلنا. ازاي ممكن نعمل ماتيريال، فكره الديسبليسمنت والتكستشر وغيرها من التفاصيل المختلفه. كمان هنشوف انواع تانية من الماتيريال، اللي هي ازاي بقى نعمل ميرورينج وريفليكشنز بشكل احترافي، واستخدام ال HDRI والانفايرمنتس
وغيرها من التفاصيل المختلفة. كمان هنشوف ازاي التعامل مع الإضاءة، وازاي ان انا ممكن اعمل إضاءة للسين بتاعتي بطريقة متفاوتة، وايه انواع الإضاءات الأساسية اللي ممكن اشتغل بيها، بالإضافة طبعا لفكرة تأثيرات اللي ممكن تتعمل في الأوبجكتس أو الأشكال بتاعتي. هنخش بعد كده كمان في إنه إمكانية إن أنا أعمل أنيميشن متداخلة ما بين أنيميشن فيها تكستشر وفيها ماتيريال وفيها إضاءة، وكمان أركبها جوه ويب سايت. هنشوف كمان ازاي ان انا اتعامل مع الاشكال الخارجيه 3D objects، يعني ازاي اجيب 3D object من جوه برنامج ال 3D زي السينما 4D، وابدا ان انا اتعامل معاه جوه ال 3GS عشان اعمل حاجات كتير. احد الحاجات المهمه جدا اللي ممكن اعملها حاجه زي اللي قدامنا كده، هي فكره البرودكت فيجواليزيشن والكاستمايزيشن. يبقى عندي المنتج بتاعي عمال بيتحرك، واقدر ان انا امسكه والف البرودكت ده زي ما انا عايز بالماوس كده، واتفرج على البرودكت بتاعي، وادخل بعد كده اعمل كاستمايزيشن وليكن في الالوان. على سبيل المثال فقول والله لون الرباط ده مثلا بدل ما هو كده لا خليه اسود وليكن، واقعد اغير في الالوان المتفاوته يعني ايا كان بقى اللي هعمله ايه. يعني تعالى اخلي مثلا لون النعل باي درجه لون تانية مختلفه، وهكذا. طبعا البرودكت فيجواليزيشن هي من اهم استخدامات ال 3GS، بالاضافه طبعا لاستخدامات اخرى. فالكورس ده الحقيقه بياخدك من اول الصفر لشخص ما يعرفش اي حاجه خالص عن ال 3GS، الى شخص بقى فاهم ماتيريال، بقى فاهم اضاءه، بقى فاهم الاوبجكتس الاساسيه، بقى فاهم يعني ايه نعمل انيميشن، وكمان بقيت قادر تجيب برودكت 3D من جوه برنامج ال 3D بتاعك عشان تدخله جوه ال 3GS. وهنفهم تفاصيل كتير قوي متعلقه بالكلام ده، وازاي توصل للاجزاء المختلفه للبرودكت بتاعك جوه 3GS، الى ان توصل لمرحله البرودكت فيجواليزيشن اند كاستمايزيشن، اللي هي انك يبقى عندك تخصيص للمنتج، وتعمل باليتا زي اللي قدامنا دي كده، ويدجت جانبيه، والويدجت دي تقدر بيها تغير في المنتج بتاعك بالكامل. يعني اتمنى يكون الفيديو واضح، واتمنى اكون قدرت اعمل لكم اوفر فيو واضحه عن ال 3GS وعن الكورس الخاص بال 3GS. طبعا اللي يحب ان هو يشتري الكورس هيلاقي اللينك موجوده في صندوق الوصف المتعلقه بالفيديو، لكن كمان هقول لكم سريعا بتجيبوا منين. اقول لكم من باي مي كافي، بتنزل بتلاقي ضمن الكورسات الفيتشرد كورسز بتاعتنا هتلاقي كورس 3GS موجود، وطبعا زي ما قلت لكم قبل كده هتلاقي كورس كورونا ريندر برضو موجود للي يحب ان هو يجيبه. يعني انا كده خلاص خلصت. نقطه اخيره بس اقولها عشان البعض كان ساعات بيسال عنها، فهكررها مره تانية. هل الكورس له سعرين؟ يعني انا بلاقي ان هو $30 لكن 20 للممبرز. لا، ال 20 فور ممبرز يعني حضرتك لو مشترك في اي باقه من باقات الممبرشيب، سواء كان الباقه العاديه او الباقه الاحترافيه، ففي جميع الاحوال انت بتاخد الخصم ده. الخصم ده مش بس بيكون على كورس 3GS، لكن على كل الكورسات اللي موجوده. يعني هتلاقي مثلا لو انا اشتركت باقه شهريه ب$10، هقدر اشتري الكورس اللي ب30 اخده ب20، فبالتالي لو اخدت كورسين يبقى انا كده وفرت $10. وعلى سيره الدولار هقول برضو نقطة سريعة، حضرتك ايا كانت نوع العملة بتاعتك ايه، طالما بتستخدم كريدت كارد العملة ما بتفرقش. طب ليه انا حاطط السعر بالدولار؟ عشان تفوت سعر الصرف. يعني النهارده الدولار له سعر والجنيه له سعر، فبالتالي انا بوحد الدنيا عشان ابقى عارف في الاخر انا عايز ابيع الكورس ده برقم معين، فبالتالي يبقى كلنا هنشتريه بنفس القيمة الرقمية ديت. اللي يحب ان هو يعمل تحويل سواء كان اتصالات كاش او تحويل بنكي، ده برضو متاح، وان كان طبعا الكريدت كارد بيسهل علينا الامور، لكن برضو حبيت اقول ده عشان لو البعض ما معهوش الكريدت كارد. طيب هل الكورس ده اللي احنا بنتكلم فيه هو نهاية المطاف في ال 3GS؟ لا، الحقيقة في اكتر من كورس لسه تاني في ال 3GS، لان المجالات بتاعته كبيرة زي ما كنا شرحناها قبل كده في الفيديو التعريفي بفكرة ال 3D ويب سايت. احد الحاجات اللي احنا في الكورس ده غطيناها غير الاساسيات اللي بتشمل الاضاءة وماتيريال و HDRI وانيميشن والبرودكت فيجواليزيشن، هو في الاخر انت وصلت للتوب الخاص بالبرودكت فيجواليزيشن. هيبقى في بعد كده كورسات اخرى بال 3GS متعلقة بإيه، هندخل بعد كده في الجيم ديفلوبمنت. الجيم ديفلوبمنت من الحاجات المهمة جدا، لكن للأمانة في الجيم ديفلوبمنت احنا مش هنعيد نحكي تاني كل الأساسيات اللي هي غطيناها في الكورس ده في أكتر يمكن من 8 أو 9 حلقات. فبالتالي لو انت ناوي تدخل في الجيم ديفلوبمنت برضو معايا، يبقى يفضل تبدا بالكورس ده عشان تبقى فاهم كل البيزكس بتاعتك، وكمان هتكون اتعلمت البرودكت فيجواليزيشن، ودي هتنفعنا جدا
في الجيم ديفلوبمنت بعد كده عشان نبقى فاهمين الفريم ورك او طريقه العمل جوه برنامج 3GS. انا على اي حال كده خلصت. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. وما تنسوش بقى اللي مش مشترك في القناه يبقى لازم يشترك في القناه وتفعل الجرس، كومنتات، شير، لايكس. مهم جدا يا جماعه، عايزين نوصل بعدد المشتركين في القناه يعدوا ال 5000 يوزر. وما تنسوش في جميع الاحوال في كورسات اخرى موجوده على القناه كتير متعلقه بالسينما 4D وغيرها من البرامج. زي ما قلت لكم هيكون في فيديوهات مقدمه في ال HTML وفي الكاسكيد ستايل شيت وفي الرياكت عشان نبقى كلنا اوير بالتكنولوجي المختلفه اللي موجوده، بالاضافه طبعا للكورسات المدفوعه اللي لسه بنتكلم عنها سواء 3GS او حاجات السينما 4D. انا خلصت المره الاخيره، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.